لذوي المرحوم الحاج محمد عبد الغني أبو قرطومة رحمه الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا الله. اللهم اهدهم في من هديت، وعافهم في من عافيت، وتولهم في من توليت، وبارك لهم يا الله فيما أعطيت، وقهم واصرف عنهم شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ظلهم في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم ظلهم في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم أجرهم في مصيبتهم واخلفهم خيرا منها. اللهم أجرهم في مصيبتهم واخلفهم خيرا منها. اللهم اجمعهم به في جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلهم من الصابرين يا الله. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم وموتى المسلمين. اللهم آمين. اللهم آمين.